هذاك الفيلم ديال العربي الهداج فاش تيكون تيسيري الواحد. ايه، في مراكش، جامع الفناء. وتيسير ليه التقاشر. جامع الفناء. هي اللي درتي ليا. إيه، في جامع كي درتي الفناء. لنا التقاشر هذا. الا حيت كنهضر معاك في جامع الفناء، هي تفرجت في هذاك والله. كي تيقول ليه. فاش تخاصم مع خوه. كي تيقول ليه. ويجي مراكش، ايه. كي تيقول. فاش قال لها هذاك واش اللي جا والله تفصل. راه تفرجت، شبعت فيه الدار، زوين هذاك، راه قديم شي 10 سنين دابا ولا شي 8 سنين كاع. كي قال ليه شحال. ها كيسير اللي مشى عند واحد هو تبادل معاه، قال لي نبادل انا وياك، قال لها شنو؟ قال لي نعطيك الشكاره، نعطيك الشاك والجري وعطيني انت الصندوقه. هو عطاه هو الشاكوش وعطاه هو الصندوقه، هو مشى كيسيري لواحد ويسيري ليه التقاشر، وقال لي هذاك خاصني، قال لي انت اللي بغيت خاصني التقاشر، وما تفاهمش هو وياه. قال لي خاصني، قال لي لا انت اللي بغيت خاصني التقاشر، هو سيري ليه التقاشر معروف. عادي فاهم، تفرجت فيه، هذا تفرجت فيه شحال هادي. مثلو في مراكش، مثلو في اوريكا ومراكش. لا في اوريكا ومراكش. صافي بارك. انا عرفتي هذا المسلسل هذا في اوريكا، طاحت لي واحد الشتاء، انا قرعت باش سرقت الواد عادي، وهادي ديال هاد الشركة وهذا راه سرق الواد. واحد الله العظيم والله سرقت الواد في القحبه، هو باين على السامر والله يعلم شي قوي.